عزیز زهرا حسینی مصائب کل یدان استعبی الشخص الأسر عاشورا قريب سوزده الله أكبر زينب ميمونة بابي وقت بتنسد سكينة يتيم وقت بتنسد مظلوم كربلاء يفهمه استيمو زينب خدمة لشخص له ليه يزيزم استيمو زينب يا ميسي نلا زيزي زهراء أمانات بشزدجس أقول فيني سيدها المدارس بسطبا يخبيني زهراء بسط زينب الكبرى في أنقصي مما حسيني أمانات بشزدجس دم أمانات بچنبا دم أمانات بحسيني أستيما قولوا إنبا أدركم الله ما تمام مسائل كل وما بيان الأمد الله أكبر زينبنا بنابس زينبنا بنابس الزوجناي كجوننا حسيني في أنقو شخص يبقى يقول لنا حسين سكتشكسلو مهلا مهلا يا ابن الزهراء تنجد للزهراء ميقود تنجد للزهراء ميقود حسين يقول وستالو جدهم دنبيا وزينب بين سوبا شخصت سبلو جسمان الانجان استريمو زينب يان شخص يا بيشو الاستريمو زلونا دنبيا وزينب سيغسل بمولو ميمو حسين من عزيز زهراء وسيد بيتي وسد ميمو